اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير كاملين المتابعين داخل وخارج ارض الوطن. مرحبا بكم في نهار جديد وفيديو جديد. اليوم عاوتاني بحال دائما غنشارك معكم الفطور ديالي ان شاء الله باذن الله. اليوم غادي ندير واحد الطاوه في الفران ديال الدجاج. صراحة الا جربتوها ما شاء الله تبارك الرحمن، الا جربتوا هاد الطاوه البنات غتبقاو ترحموا لي الوالدين عليها. اول حاجة كنشلد البصله كما كتشوفوا هكايا شنان في رقاق، ما كنشلضهاش كنقطعها كشنينفات رقاق. الفلفله حتى هي هكا كنقسمها على جوج وكنشلضها حتى هي هكا، زعما كنشنفها هكا حتى هي شوية رقيقه ماشي بزاف، المهم شوية عادي. مطيشه حتى هي نفس المشكل، نقسمها على جوج وغادي نقطعها حتى هي هكايا طويلة هكايا كما كتشوفوا. غنحيد لداك القلب وغنبقى نقطعها حتى هي طويلة. صافي غادي ندير لها الثومه والربيع والعطريه، شوية التحميره، شوية السكينجبير، شوية البزار، شوية الخرقوم، واحد ضماد الزعفران مع الدجاج. صافي البنات، والملحه وشوية زيت البلدية. صافي وغادي نشرمل داكشي مزيان هنا كما كتشوفوا الثومه. صافي وغادي نشرمل داكشي مزيان حتى تدخل فيه الشرموله مزيان. والدجاج غنديرو في البانيو حتى هو عاوتاني بوحديتو كما شفتوا. الدجاج عاوتاني حتى هو درت هنايا الفخوضه ديال الدجاج، درت عليه قزبر ومعدنوس، الثومه محكوكه. بالنسبة للثومه اللي درت مع الدجاج درتها محكوكه، الثومه اللي درت مع في الطاوه اللي غتدخل الفران درتها هكاك، قسمتها هكا شرائح رقيقه. صافي هنا كندير العطريه هنا وهنا، كندير العطريه في الدجاج وفي نفس الوقت كندير العطريه في الطاوه اللي ديال الخضرة. بالنسبة للخضره انا ما درتش الخضرة صراحة بزاف، درت فلفله والبصله ومطيشه. ولكن هاد الطاوه هذه بالضبط البنات في المغرب الا جربتوها قلت لكم غترحموا لي الوالدين عليها. علاش؟ كتجي معيسله، غير ما تكثروش الزيت بزاف. انا كثرت شوية الزيت وجاتني مزيته. هي من الاحسن ما تكثروش الزيت، يعني ديروا الزيت غير القياس. مثلا الا درتو هكا في الشرموله صافي بلا ما تزيدوا. انا درت في الشرموله وزدت هكايا بزاف د الزيت، خوات لي بزاف. صافي هنايا كما كتشوفوا الفخوضه، من الاحسن يكونوا الفخوضه ولا يكونوا الجناح. صافي هنايا غادي نشلل شوية داك البانيو بواحد زغيمه د الماء. صافي وغادي نرد هكا في الجنب باش كيطيب مزيان هكا غير شوية د الماء. راكم عارفين البصله ومطيشه كتطلق اصلا الماء. شتي هنايا كثرت الزيت البلدية وجاتني مزيته، ولكن واخا هكاك جات فيها واحد البنه ما نكذبش عليكم، جات معسله. عرفتوا الا جربتوها البنات في المغرب هذه غير جربوها على حسابي. صافي هنا دخلتها للفران باش نطيبها. هنا جيت كنغسل البوطه حتى هي، بعد ما دخلت داكشي يطيب في الفران عاد جيت كنغسل البوطه. هنا البوطه راه تزلع عليها شوية الفلو وجيت كنحكها هنايا كما كتشوفوا. غادي نحك البوطه ديالي مزيان. هنا راه ما لقيتش الحلفه الغليظة، ما قدرتش نهبط حتى للدراري ما كاينينش، وما قدرتش نهبط حتى للحانوت. انا راكم عارفين اني اصلا مسخسخه غا في الدار، عاد نزيد نخرج نمشي عاد للحانوت كنقلب على. صافي هنا شديت المعلقة وحيدت داكشي اللي كان يابس تما، داك الفلو اللي كان يابس تما حيدته. صافي انا قلت لكم اصلا البوطه زعما الا ما كانتش هكا نقية ومغسوله ما نقدرش نطيب عليها هكاك موسخه، ما كنكون انا مديرونجيه في دماغي. صافي بالنسبة للبوطه البنات، هذيك البوطه اللي كتبان لكم على اليسار الكبيرة وهذيك الوسطانيه، هذوك بجوج بهم خاسرين. اللي علاش كانت خاسرين؟ شنو اللي مازالين خدامين هذوك الطرفانيين اللي من جهة الزاجه، هذوك جوج، وهذيك الصغيرة اللي على اليمين، هادو هما اللي خدامين. يعني هذيك الصغيرة خلاها ما محسوباش، هذيك غير هكا التشحارات وصافي. اما الطياب دابا هاد الايام ديال اواخر ديال رمضان والله العظيم الا كنطيب غير على دوك الجوج، الا راني معذبة واحد العذاب ما تما ما نقول لكم. بالنسبة للبنات اللي قالوا لي راه كنتسناو الملوي، شوف البنات انا راه ما كرهتش ندير لكم الملوي، ولكن حتى نجبد الريشو نشوف واش خدام ولا ما خدامش. ما عرفتش واش غيكون مازال خدام ولا لا، وندير على الريشو. اما بالنسبة للبوطات هذيك ما خداماش عليها، بالخصوص ان انا عندي المقله كبيرة، المقله ديال الملاوي كبيرة، ما غاديش يصلح لي نطيب دابا في هذيك. كنت كنطيب في هذيك الوسطانيه الصراحة كيجي ملاوي زوين، ولا في هاد الطرفانيه اللي على اليسار الكبيرة حتى هي كيجي الملاوي زوين هكايا، لان البوطه في الملاوي ضروري خصو تكون مجهده، ما تكونش قليله بزاف باش تلقى المزروب. صافي هنايا من بعد ما غسلت البوطه صافي مسحتها. هنايا عاوتاني غادي نجي نقاد هاد المسائل هنايا ديال هاد المجر والعطريه وداكشي. هنايا طلعت هذاك المجير الفوق، وهادو ديال العطريه خليتهم هنايا باش ما كيجينيش داكشي مشارجي هكا بزاف. غير كيكون داكشي مشارجي بزاف ما عنديش فين غادي ما عنديش l'espace بزاف فين غادي نخدم. صافي هنا حيدت داك المجر عاوتاني، مرة هكا مرة هكا كنبدلو شوية النفسية راكم عارفين. صافي هنا كنوريكم اختي زعما الشكل النهائي، كلشي كيشقشق كلشي كيشعل. هادو البنات بداو هادوك المجوره بداو كيتفتتوا، داك الصغيور بدا كيتفتت ما عرفتش علاش. صافي هنا كنوريكم الشكل النهائي ديال الطبيله ديالي ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف البنات كيفاش جات ديك معسله ديك البصله مع الفلفله ومطيشه، والله يا البنات ما تشبعوا منها. وخصوصا الدجاج خلوه بالجلده ديالو، ما تحيدولوش الجلدة، ديك الفخيضه تخليوهم بالجلده، حيت ديك الجلدة هي اللي كتجي محمرة كتجي زوينة. غير قلت لكم انا شوية كثرت شوية الزيت، يعني من الاحسن تنقصوا الزيت كتجي زوينة وبالصحه والراحة. ايوا البنات احنا فطرنا، داكشي اللي قسم الله راه حنا كليناه. نتوما مالي الخير كمال. السلام عليكم مشاهدينا ديالنا، السلام عليكم مشاهدينا ديالنا، كي دايرين؟ بخير. لاباس الحمد لله. حنا دابا نجمعو الطبله، انا وخويا بيمو ابا نجمعو الطبله. حيد داكشي من فمك حتى تسالي الهضره. السلام عليكم سيدي، لاباس؟ كلشي مزيان؟ دري بالجد. كلشي نقسم الله باش نجمعو الطبلة، خليكم معايا. المهم انا نمشي ناكل كلشي ديالي ونمشي معاكم. واز بجوج حاجات كمان كتهز غير بالحاجه. الا بقيتي بحال هكاك ساليتي بكري. صافي البنات، حنا دابا هي فطرنا وكمال ونور عاوتاني غيجمعوا الطبله. هكاك جمعوا غير بشويه باش حيتاش البلاطو ما غيصلحش ديروا فيه، ما تقدروش تهزوه. ها هو البلاطو ليه، ولا اني الا درتو فيه ما غاديش تقدر تهزو، غير جمعوا بشويه. شعل الضو باش يبقى يبان لكم فين تحطوا، باش ما ديروش شي روينه. انا نبقى نخدم قبل المغرب وانتم مور المغرب. ها. ممكن؟ ها. انا نبقى نخدم قبل المغرب وانتم مور المغرب. ان شاء الله. انا دابا غير كنفطر كنتكوانسه صافي. دابا نتسنى العشاء ان شاء الله، نصلي التراويح وغادي نتسكى. شكون فيكم البنات اللي كتنعس مور المغرب، مور التراويح مباشره؟ صافي نصلي العشاء، كنتسنى غير العشاء نصلي ان شاء الله باذن الله، وغادي نطيح كومه ما نفيق حتى لديك 12 عاد كنفيق. ديروا لايك ومشاركة. ديروا لايك ومشاركة. ديروا اللايك والمشاركه، قالت لكم نور. ما تنساوش لايك والمشاركه. هذه باش كنصوروا البنات، هذه هي السبوره ديال التصوير، هذه هي الصديقه العزيزه ديالي باش كنصور. حتى التليفون الصراحه شويه ال qualité ديالو بدات كتنقص، خاصني شي تليفون ان شاء الله. غير شجعوني البنات نشري شي تليفون ان شاء الله باذن الله. اما هذا صافي راه بدا كيقولها جمع الخبز بوحدو وعاد جيب شي حاجه باش تمسح الطبله. نور جيبي لي. جيب شي حاجه، شي طبسيل فاش تمسح الطبله. جيب. جيب شي طبسيل فاش يمسح الطبله، شي طبسيل. الخبز ديرو في الميكا و سير بي. ولي ما كتهضرش يا كمال مع المشاهدين. عندي كنتنقل هنا. ما كرهتيش؟ اليوم طالع لك الدم. نور جيبي لي هذا. واخيرا حيدتي ديك الجاكيطه. عرفتي ديك الجاكيطه البنات اللي عندهم قطعه من الكتف راه ما كيبغيش يحيدها. عرفتي راني معاه في العاده باش يحيدها وما كيبغيش يحيدها. هذيك كيقول لك هذيك هي الروح ديالو. ومشيت خديت له عاوتاني هذه دور من اللور، هذه حتى هي واعره، حتى هي ديال العسكر. منين شفت هذيك عزيزه عليه وما كيحيدهاش مشيت خديت له هذه حتى هي من الجوطيه، صدقات الفنه. واخا عنده هذه وما كيبغيش يلبسها، كيلبس غير هذيك اللي مقطعه. هذيك دابا بغيت نديها له للخياط بحيت عزيزه عليه، قلت نديها للخياط ويدير لها الزقزق في ديك التقطيعه اللي عندها في الكتف. ما راه خديت له هذه عاوتاني حتى هي، خديتها له بحالها زعما بحيت عزيزه عليه هذيك، خديت له هذه بحالها. واخا هكاك كتعجبو هذيك، كيلبس غير هذيك الاغلبيه. صافي يلاه جمع داكشي. جمع داكشي. وقلت له جيب لي الطبسيل وهي جاب لي واحد قد راسها. صافي غير هذاك بركه راه يهز داكشي، حيت غير الخبز بوحدو وراه غايجمع داكشي. غتشوف عيني يجمع داك الزبل، عاد تشوف المسيحه د النار كي دايره ديال الطبله. ما عنديش التكنولوجيا. ما عنديش التكنولوجيا. عندي دابا. يلا جمع داكشي اللي بقاش فوقك. التكنولوجيا هي عندها التكنولوجيا. لا داك راه الخبزه كامل. لا يا اخوان نسوني. عين تمسح بالشرويط. ولا دوزي انت باش ديري داك الخبز في يلا ورينا نروح داك قدام المشاهدين. يلا لالا نور يلا. شناهي؟ برونكو؟ عارفة. انت كتمسحي بكرشك، مسحي غير قدامك بعدا. سالم. نخرج نشوفو هذا على مالو. تكمل هي على الحداقه ديالها. صافي بحال بحال غيكمل داكشي مسحو وصافي. يلا اخوتي بسلامه عليكم وتهلاو في راسكم وشكرا لكم والله يسهل عليكم يا ربي كاملين. باي باي.